بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا كريم يا حي يا قيوم يا كريم يا رحيم يا رحمن يا كريم يا ملك يا قدوس يا كريم يا سلام يا مؤمن يا كريم يا مهيمن يا عزيز يا كريم يا خالق يا بارئ يا كريم يا جبار يا متكبر يا كريم يا مصور يا مفيد يا كريم يا مدبر يا شديد يا كريم يا مبدئ يا معيد يا كريم يا مبيد يا ودود يا كريم يا محمود يا معبود يا كريم يا بعيد يا قريب يا كريم يا مجيب يا رقيب يا كريم حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد واستجب دعوتي من غير رد
وأعوذ بك من فضيحتي بفقر ودين وادفع عني هذين بحق الإمامين السبطين الحسن والحسين عليهما السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك تكفلت برزقي ورزق كل دابة يا خير مدعو ويا خير من أعطى ويا خير من سئل ويا أفضل مرتجى افعل بي كذا وكذا. اللهم إني أطعتك في أحب الأشياء إليك وهو التوحيد ولم أعصك في أبغض الأشياء إليك وهو الكفر فاغفر لي ما بينهما يا من إليه مفري آمني مما فزعت منه إليك. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. يا الله يا الله يا كريم يا حي يا قيوم يا كريم يا رحيم يا رحمن يا كريم يا ملك يا قدوس يا كريم يا سلام يا مؤمن يا كريم يا مهيمن يا عزيز يا كريم يا خالق يا بارئ يا كريم يا جبار يا متكبر يا كريم يا مصور يا مفيد يا كريم يا مدبر يا شديد يا كريم يا مبدئ يا معيد يا كريم يا مبيد يا ودود يا كريم يا محمود يا معبود يا كريم يا بعيد يا قريب يا كريم يا مجيب يا رقيب يا كريم. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر
سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد واستجب دعوتي من غير رد. وأعوذ بك من فضيحتي بفقر ودين وادفع عني هذين بحق الإمامين السبطين الحسن والحسين عليهما السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك تكفلت برزقي ورزق كل دابة يا خير مدعو ويا خير من أعطى ويا خير من سئل ويا أفضل مرتجى افعل بي كذا وكذا. اللهم إني أطعتك في أحب الأشياء إليك وهو التوحيد ولم أعصك في أبغض الأشياء إليك وهو الكفر فاغفر لي ما بينهما يا من إليه مفري آمني مما فزعت منه إليك. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق.